الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. كبرات أحواتي أحتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يفقهنا في الدين وأن يعلمنا التأويل وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح. كبرات أحواتي أحتي أبزي ناي فقهي جميرنا يزلنا أبزي حلفة أذان انتاي مالتيو بتدئذن سب انتاي أجر اللوو انتاي ككمال اللوو زبل رئينا بدحرئ دما أوقاتنا يسلوات تاسلات جزيئة وسون مخانو تازعابيت نابرب تقراربنا صلاة لزخونه وقتنا تاكن فلتقم زلنا زبل ناي وأوقات الصلاة رئينا مالتيو. كبرات أحوات كمتي أبتي زحالفة أقداسنت عبي اللو إلنا دقلزنايو وقت ناي صلاة مفلاتيو. كل جزي لومي أم موبايل كا وياب ساعات كاترح ندار أخا تريو زلخا وقتي حجدا ساعات كندزو خوينو لو وقت أخيلو إنو بلو دلنا بزيادة دماني كنفلتو زلنا كنمهارو زلنا دما تفتراو زخوني رب العالمين شرع زقبرلنا وقت نفلتو لو مالتيو. نسو دماني زهري زوال بعد الزوال دبل كاب كبدي سمايت انيحان اب معراب قص اخ زنبل كلا از وقت زهر مخانو ناي فجر دماني تي برهان كوت كله جميركا كساب قدم صحاي مبراقا دلو ازي وقت ناي فجر مخانو ناي عصر خمو ناي مغرب صحاي مس عربت كمو كساب تي شفق الاحمر تبيچا بانا نريو نسون دحر دالو خوينو وقت ناي مغرب كم زلو زبل التاوقات ناي سلوات زياده كنفلطون كنمهارون كم دلنا كموين كابتو وقتو كندونغيا خم زيبلنا صلاه زبل عبد حلفه بزياده اصبقنا تنتينا غليصنا ينيرنا مالتيو. لو مدماني اقداس زخونه كفلت دلو إذا صلاة زياء تازعابيت نابرب تقراربنا يوم القيامة مسكونوين دق سبات قدامنت دحرتا توحيد مسحازو زحازو لا إله إلا الله محمد رسول الله أصريهم شرك زبهال يبلومن نعم إزياتهم حجي أبصب كقرب كلهم مجمريات الرأي صلاتي أول ما يحاسب العبد من الأعمال الصلاة كاب تكبارات قداميتي صلاتيات الرأي مالتيو. صلاة كاملتي قنعتي انت دا اخوينا تخالي تقودلون رب العالمين يشفنا الكمالتيو لانه ابتي حديث انتاي بالمالتيو اذا صلحت صلح سائر عمله لكن نسان تلاتبالاش ياغن ولا كالي نغرات صبو كنت هالوكا صلاة كا غودلو تبحال مالتيو غدلت ناي صلاة دماني ميزان كا زغدلل كان ام مقصعت وين زودقه كمالتيو مبار كمزن تدا خوينو ناي صلاه دلنا افلطونا زياده يخودلو لعل كله صلاتنا كنقدسلو زلنا مالتي مبار كم تزبلنايو لعل 15 زاكل كفلتات دلو ناي صلاتيو قدمت ناي زكاه ناي صيام ناي حج مئتاونا قدامنت لعل 15 كفلتات هيبم علماء ام كتاب تذكروا ناي صلاتيو وقتو ديو شروط ناتو ديو واجبات ديو زبل سنن ناي صلاه دي دبل كله زي مستني اذان جمير كا مستني وقتي ابتي ناي صلاه يوم تذكرون منتاي ذا صلاه زي عبايا قدمي كمالا دلو قدمتي تطويل الله اكبر قدم مبالكا قدمي كمالا زلو غدايات كفلت زلو بزح نغرات علنا مالتيو بار كابتي اسلاماي كلها غزي كمهارو كفلطو زلو شروط ناي صلاه اركان ناي صلاه واجبات ناي صلاه ازي كنمهارون كنفلطون يزلنا مالتيو. عدد الصلوات طبعا الحمد لله كله نيشتي مسعابي توقت ناي صلاه ويدما تعدد كندي اند سجدا ابيناي وقت اند سجدا الحمد لله فلوطن برهوني مالتيو. عدد الصلوات المكتوبه 5 الفجر الصبح تبهال مالتي تانو كون سجدا فجر تبهال الصبح تبهال والظهر والعصر والمغرب والعشاء زين 5 وقتنا نزينا زياده اما علتي بسم الله الكانوكو تسيك الحمد لله الذي احيانا بعد ما اماتنا واليه النشور مسبل كمجمريا تقدسلو نابيو نفسلاتيو وهي
مجمع عليها زي أوقات زناي سلوات حمشت وقت مخانو أبدينا الحمد لله والحمد خلاف دلو نجر يكونن دل على ذلك حديث طلحة بن عبيد الله أن أعرابيا طلحة بن عبيد الله انتهي حد أعرابي كاب هاجر سب مزيو ساتم أبجاف سلزقموت وبزح جزء مس رسول سلزي الرخبو كموت خلو بزح تتاتي مدحتو نيرو صحاباون قال تسكفهم دي حتى توزنوا بروز يوم كموت كلو أبقت زنبر سب كمتي طبيعنا تخينو يحتو نيرم حدا خبتي أعرابي رسول دحاتتهم يا رسول الله لوم ماذا فرض الله علي من الصلاة تنفرد قبر اللي ربي صلاة دحتتلن انتين إلو حتيتهم 5 صلوات في اليوم والليلة لهم ليتن قترن حمشت وقت اللوانا تسجدا أب قتر الظهرن عصرن اللوانا مغرب العشاء فجر ما نهي ليت مالتين صحي أب زي بلو أب ليتن قترن تسجدا حمشت وقتي فرد اللواخا إلهم النبي عليه الصلاة والسلام نكيرو ما مالتهم وحديث أنس في قصة الرجل من أهل البادية حدد ماني كبادية برضو كبهاجر سبد متسيو ناب رسول عليه الصلاة والسلام متيو وزعم رسولك أن علينا 5 صلوات في يومنا وليلتنا تزل أخ كايوسني دبولو نجر هالو حق ديو إلوهم سودماني تزل أخ كايوسب إبلو من رسول عليه الصلاة والسلام أبليتن كترنسي حمشت وقت سجد لكم إلو عزيزنا كما إلو نرسل حتيتهم قال صلى الله عليه وسلم صدقة إلمه صدقة حقه إلهم النبي عليه الصلاة والسلام إذا طبعا برواية أحمد دركب مالتي تزل أخكايا حمشت وقتي ليتن كترن سجد على الوايلنا حقه دي مسولم هو حقه إلهم النبي عليه الصلاة والسلام باري زين حمشت وقتي زياتن أب كترن ليتن دسجدين مالتين صلاة نمني واجب تلك إنه كل أسلامي انت دا أخوينو كمو بالغ عقم أدام زي أخل انت دا أخوينو عقله ملوء انت دا أخوينو غير الحائد والنفساء قال نستيتي أب تسقياتكم وابني حرس دم دي بالله انت دا أخوينا خابزد تسففا انت دا أخوينا نزياتهم واجب صلاة طبعا نشتي يقول عاود شو عتا عمد تخوينو سجدي الكات ازوزو انت خلمد مالتيو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام رفع القلم عن 3 مسبولو كاب 3 سبات تا قلم ناي ملائكة ناي خيرن ناي شرن دقبركا كله دي تصحف دي تصحفو لهم علو تا قلم سدي اي تتصحى اي تصحفو لهم من يوم مسبولو حاد كاباتهم دذكروا الصبي حتى يحتلم قلعة كساب عقم أدام دبتزحي لهم مالتهم كمون النبي عليه الصلاة والسلام مروا أولادكم بالصلاة لهم دقهم بصلاة عززوهم يخم ل7 شوعة عمت انتدابز يحب وضربوهم عليها ل10 10 عمت انتدابز يحمون دي سجد كان دابل كاون كتقوصعو تخيلي خاء وفرقوا بينهم في المضاجع 10 عمت تأخيلهم دماني عم دقسيهم في اليوم لهم إذا بمعنى يعني كأززو دلهم كلهم دوز اللهم كنتاتي مالتيو طيب كابتي شروط صلاة قد ما كنت صلاة سجدو تقبلنا تالو نبلو أولا الإسلام أسلام يكون الله فلا تصيح من كافر ولا تحافظ ولا تفلت ظهر عصر مغرب يلو فليتو ولا تي قرآن تفلت ولا اندار سجدو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله زي بلتحون تقبلنا تيبولون إذن الإسلام كلا العقل عقل ملوك هون الله مرفوع القلم تدعى عقل مسؤولية اللي تخينو كمون البلوغ زبالغ عقم أدام دبزح إزيهم يمتي كابت شروط كما لا دلو مالتيو الطهارة من الحدثين كاب جنابا يكون كمون كابودو زفرسو كاب زيهم يعني كتطهر لك مالتيو جنابا تخينو نفسها تحسب ودو زفرس تخينو ودو كا تقبر مالتيو لأن النبي عليه الصلاة والسلام لا يقبل الله صلاة بغير طهور لهم بدي طهور صلاة دسجد رب العالمين صلاة أي قبول اللونيوم بأري صلاة كتقبلنت نخركب دما طهارة كمال الله بدي طهارة صلاة تقبلنت يقولون
دخول الوقت للصلاة المؤقتة صلاة دما وقت خأكلالو كم تبت حلفنا أوقات زرعنا وقتها مس أخلتي خات سجدا قدم وقت تسجد كاي تقبلنا يقولون كابت شرط كمالا دلو دخول الوقت وقته دماني محدد والسني بشرعي ولذلك ربنا عز وجل بالقرآن تايلو إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا مفروض يعني زتفرد زتوسنئ توقتناتو ناي صلاة ولحديث جبريل حين أما النبي صلى الله عليه وسلم بالصلوات الخمس إذا صلاة عبيو النبي عليه الصلاة والسلام أب إسراء والمعراج فوق 7 سماوات إسراء والمعراج ناب ربي ناب زعارقولو جزي أب تجزيتي أتعزيزا مستعززوين توقت ناي صلاة دما جبريل اندامتse إمام كوينو جبريل أسكيدوهم من رسول عليه الصلاة والسلام تا زهري أول يوم أسكيدوهم نصباحي تادمان تأخر متيو أسكيدوهم عصري أبت أول وقت متيو أسكيدوهم أبتزح نصباحي تدما بتأخر وقت أسكيدوهم كلهم من دا قبري يا محمد عليه الصلاة والسلام إلوهم وقت بقاري أبزن مونغو زياتني زركبيلو حبيروهم من رسول عليه الصلاة والسلام إذن دخول الوقت وقت مس أخلي صلاة تسجد وقت تلي أخيلون دار سجد كاي تقبلنت يقولون مالتيو إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا جبريل مسجد ماني نرسول مهارم مسس قدم ما بين هذين الوقتين وقت الوم أمونغو زخلت وقت الزلو نسيت وقتي نسيت جزيء إلو دماني نرسل عليه الصلاة والسلام حبيروهم إذن فلا تصيح الصلاة قبل دخول وقتها وقتها خي أخلت كلا تسجد كا صلاة تقبل ولا تهوخ ولا زخون يخوني هالوكا وقتي كأكل اللو مالتيو وقتي مس حالفون كسجدي بالكان إلا بعذر عذر الشرع دلو رسيعوديو دقيسوديو انت دعا ذكرو دما أبتاد الذكرى كسجد اللو مالتيو كالي كابتي صلاة كنت نقولو شرطناتو كنفلتو زلنا ستر العورة عورها ستر اللو مع القدرة انت دعا كإلت هالكا كإلت زي بلو عاريقو كدان سيئنو تخوينو زنبينيو لكن ما شاء الله كل تسل استخدام تلك ببعينه تلك عورها كستر اللو رقق خون يبولون ويون يعني حاصير خون يبولون ود تبعته قال نستيت بملؤ كشفنا له مالتيو اذن ستر العوره وربنا عز وجل القرآن تايلو يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد عند كل صلاة كل صلاة يعني سب وقتي كأمس أخلي قيامنا بصلاة كأتون كله عورؤك ستر له مالتيو والنبي عليه الصلاة والسلام لا يقبل الله صلاة حائض إلا بخمار له ما أدام زي أخلت رأسها خيشفنت تسجيدا صلاة يبلاني له طبعا عورة الرجل ناي رجل ويسبعين تدع خوينو عورؤ حفرته كابيس كابابي كشفن دلو صلاة قبل كون تدع تباهلو ما بين السرة والركبة بزوا حدا كاب حنبرتو جميركا كساب بركو دلو كشفن له لحديث جابر انتهي لهم سيدنا جابر رضي الله عنه النبي عليه الصلاة والسلام انتهي لهم وإذا صليت في ثوب واحد انت دعا قدم كداونتي دارقاي نبرو منيو ستنا عايشة كل تخدان نيرنا تحنتي أبقزاي خدنا تحنتي دماني قلد وطا انت دعا اللون وتدي كوينو بزح كداونتي أي نبرو من حج انتهي لهم انت دعا حنت كبزنت ألا انت دعا خوينا زلاتك اي لهم إذا صليت في ثوب واحد فإن كان واسعا تدعى نويح كوينو قفيح تدعى كوينو كم نتسأل جيركا كله بملؤ نفسها تشوفني لمو وإن كان ضيقا دحرانيش تسببني حاصير تدعى كوينو جن فتذيري لمو كما عنتها كساب بركخادلو تخدن إلمو زي حديث زي أب رواية البخاري ومسلم زلو مالتي بخوميو ما بين السرة والركبة ناي عورة ناي سبأي زبهل كابز حديث زي تبكيسو مالتيو كل جزي ستر العورة حدا كابت شرطي تقبالنت نخركب ناي صلاة مالتيو والأولى والأفضل طبعا تكون دلو ود تبعتاوين أن يجعل على عاتقه شيء
ካብ ሕምብርቱ ስጋብርኩ زيت واجب دخونه انت دا رخيبك دماني دي رخبك انت دا خوينك انت دا تشجرت خوينك وين بستخاله دماني منكوبك دماني كتكدنالك مالتيو كم منكوبك تحت ورد زبل دما تلبس مالتيو جن انت دا اسينك كاب حمبرتخا سغابركا كشفنالو مالتيو ولذلك حجي ابز غزيزي كم موديل انداتبهاله ገለገለ ስረታት ብድሕሪኡ ዓውሩ ስጋብ ዝቕላዕ እንተ ደኣ ኮይኑ ታሰላት ቅንዕቲ ክትከውንን ያ ማለት እዩ ክትንቀቃሎ ሰብ ኣብ ሰላት ከኣተውን ከሎ ዓውሩኡ ካምል ክስተራሎ ማለት እዩ ወይላ ከምኡ ኢሉ እንተ ደኣ ሰጊዱ ታሰላቱን ተቀባልነት ይብላን ማለት እዩ والمرأة كلها عورة ጓለንስተይቲ ኩሉ ሰውነታ عورة إلا وجهها وكفيها بصلاة تراخينو كلتا غومبو إيدان غص انت زيكونو كله كتشفنالوا المرأة عورة زبلالو حديث اب رواية الترمذي وصححه الألباني كومو دماني لا يقبل الله صلاة حائض إلا بخمار دبلالو ጓለንስተይቲ بزي رئيسها خيشفنت انت دا سجدا بصلاة يبلان زبلالو مالتيو إذن إزيت كابت شروط يو شرطتات كمالا دلو نزا صلاة زيا عباي سلا زخونت قدم صلاة زخلو زي كمالا ألو شوعي وين كمالا دلو درجة ناي صلاة قدمي الله أكبر مبالكا اجتناب النجاسة في بدنه وثوبه وبقعته كاب سلسة نقرات أب كدانكا نجاسة خيهلو كتنققال لكا كمونا بأكالاتكا كمونا بتتسجدلو بوتا زخلو زي كتنققلو على مالتيو نعم أي مكان الصلاة تتسجدلو سيني كله كبابيخا تريو مالتيو زخون يكون نجاسة كيهلو مالتيو مع القدرة طبعا قدرة انت دعلك غيرو من الباش بوتا يبلكان زيان اشتئاب او اندخون نقر ترخيبلو ويونا بسونت كات اني حو ياب كدان كقت حصبي كالكان وقت صلاة تاخيلو تسجدي لكن مع القدرة مسكلة اندعلو كاغن كدان كاديو سونت كاديو بوتات سجدلو ديو طاهر كخونالو تدي تشجير كاغن لا يكلف الله نفسا الا وسعها كدان كاون كل غزي كابس نجاسه كصريالو نبلو ربنا عز وجل بسوره المدثر وثيابك فطهر له كم وين النبي عليه الصلاه والسلام تايلم تنزهوا عن البول لهم ابشن تدغخت كلهم اصبيكم صفوفو لهم جينا كي وداك خينا قصلك تسيبل كان فإن عامة عذاب القبر منه يلوم بزوح كو سبب عذاب القبر دودقكو بسنكي ناي طهارة نايشن تدقى يلوم ابشن تدقى خيدكا زق تبلالك انقذك كتوصالك مالتيو نعم ولقوله صلى الله عليه وسلم لأسماء رسول عليه الصلاة والسلام أسماء انتهي لما في دم الحيض يصيب الثوب ابتخداو انتناسني كابتينا يصقيا دم تنكفمو كما الى المسحاتهم تحته ثم تقرصه بالماء حقق بلا الجسا مليساد ما بما اندا غبرت اندا قنططت دماني تحصبمني ثم تنضحه بدحري ما يتفسسلو ثم تصلي فيه بودماني تسجد لهم مالتيو لقوله صلى الله عليه وسلم لاصحابه وقد بال الاعرابي حدوان حدي كاب هاجر سبد مصبتي مسجد بحد صقعيلو شينو فالنبي عليه الصلاه والسلام سانكلو زخون ما يامصو يلوم دفؤلو نتي دشانلو بوتا يلوم مالتيم اريقوا على بوله سجلا من ماء يلوم حد سانكلو زخون ما يفسيسملو مالتيم مخنياتو تي بوتا طهر من تخون مالتي اذن كدان كاديو نفس خاديو بوتات سجدلو ديو طهر كخونالو مالتيو بدحريو قدمز صلاتوين كابت شرط خمالا دلو قبلا تفلط عليك كاب زخونه بوتا انت اخيدكا قبلا بين يدلو كتحتت كتفلط عليك مالتيو استقبال القبلة مع القدرة انت دا تخيل كوينكا وقتنا صلاه اخيلو تسجد دلي خلخنا قبلا غسكا تكون عليك فولي وجهك شطر المسجد الحرام تبلدلا اما بال144 بسوره البقره سجاداي قوتو ناب قبلة يزخون مالتيو حديث وينالنا إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء لهم انت دعا ناب صلاة تسيكا إلهم النبي عليه الصلاة والسلام ناب صلاة تتبقيسكا اسباغ الوضوء قبريقا وطبو غيركا
نابتي وقتي نابتي ناي سونتك وضوء زغبرلو اباص حلو ماي اسباق الوضوء صبو غيركا تحصب لك دحري ثم استقبل القبلة لما بدحريو ناب قبلة غصكا غبريخا زبل حديث اب روايه البخاري لنا مالتي اذا قمت الى الصلاه فاسبغ الوضوء ثم استقبل القبلة ناب قبلة غصكا خون يدبلو ازون استقبال القبلة دماني حادي كابتي شرط من شروط الصلاه اذا صلاه كندمنتاي شروط حيزاتلنا الله كم وين كابت شروط الصلاه النيه ايو دسجد سب نيه خغبرالو انت ازات سجدا زلخا نابيدات خيدا زهرو نسجد نخيدا لنا تدا ودو تغبرالخا 10 اخيلو ودو ازي النيه مالتيو نيه طالب ابل بخاسني انت اتا وقتي حدث بكوني مسجد اتيو الله اكبر يلو ركعتين سجدوا مسجد انت دا سجد كامسلكايو سنه ناي زهر قلت ركع سجد مليس تسيد ماني يسجد حجي نتين صلوات دفلالين انتاي انت دايلكا قلت ركع خبت خالت يتركع بنيه مالتي اذا نيه ولا تسقط بحال نيه بزخون يكون ايترفني مالتي بدي نيه صلاه يلن مالتي ولذلك النبي عليه الصلاه والسلام انما الاعمال بالنيات لهم سراح كله بنيائه بزينيا يكون نيا اب ملحسكا يكون احيانا حدث بلمد غيرون ويتو ان اصلي انت دايلو بلمدي ظهور انداسجده نزهري لو مصينيرو 10 انت دايلو اب تملحسو صقم يبلون مخنياتو عينيتي اتراي تاناي لبي امالتيو اذن اب لبي نيا كله والو مالتي اذا حدا كابتي شروط كنفلطو زلنا مالتي اذا شروط الصلاه مقدمات الصلاه قدمنا بصلاه متاوكا كله زي كفل دلويو اذا صلاه زي عبيتا انتي زردانا انت دايلكا قدم صلاه دلو زكله زي كنرين كلنا اذا صلاه زي كبدتا عبيتا عبي مخانو مالتي شروط ناي صلاه اسلامي غنا بنشتو كله كمهارون اخيلوني تماهيريوين كبيل يبلون كل غزي دماني انتاي تمرتعوناتو انتاي تدليلناتو كنمهارولون كنزاربولون ناي قدن يخون مالتي مخنياتو ازي شروط ازي توم عبيت زنبورو كمز ندابولو يعني دحفوزونا نابانا بصيح نحنا دماني كنفلطو لنا شروط الصلاه انتاي كتبهالن كلخا غير كبلكا يبلون شروط مالت قدمتي صلاه دمصيو قدم صلاه دمص انت يالو كم طهارة لك وضوء مغبار لك نيه لك استقبال القبلة لك ستر العوره لك اذا كله زنتايو شرطي مالتي شرط مالت قدمي مئتاو قدم كنت انت دالكا زن كتمال لك نابز بوتا زقتاتو اندحر دايلمخا كي اتخخلخا كمالا دلو امباري شروط كنبلن كلنا دما قدم صلاه كي اتخخلخا كمالا دلو ستر العوره انت دايلكا ابوشت صلاه مسات خايكونن لا قدم مئتاوكا شرط ناي صلاه كمالا الله نيه معاسي دخون اب صلاه مسات خايكون كان نيه تغبر لا قدم مئتاوكا نيه غيركا بدحريو الله اكبر تبل مالتي اذا تانيه معاست مصالا قدم تا صلاه اذا قدم صلاه دمص شرط يبحال مالتي تاركان واجبات الصلاه نبلو دماني ابتوشت صلاه سلازخونه ان شاء الله ابتوشت صلاه مساتناون اينا يتاركان اينا يتواجبات دماني كنرينا بزي تي شروط الصلاه قدم صلاه كمالا زلو كنري صنيحنا مالتيو وتي زتعلمنايو ربي ابلبنا يحضرنا كومو دماني تزفلتنايو نابتم زي فلطو كنبصحون عبي اجري زلو ربي وفقنا ندابلكو تحستونا يلومي ابزود بخالي تحستو كساب نرخب نستودعكم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد